الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيان هانيين؟ اش اخباركم؟ كي دايرين مع الصحة؟ بخير هانيين. هانتوما تشوفوا الميكا فوق الراس حازمين عليه البرد. ايوا عمينا بالبرد الخوت، خليكم معايا الله يحفظكم. شحال من واحد تيقول لي فاش خدامه فاش هذا الميكا طارت لي قطعت راسي. شوفي اللي حكيت يا اختي مشيت. وانتوما حنا خدامين ها باش نقول لكم شوفوا الخير. ها هالكم تاع الغابة شفتوا عرفتني غنبداو وفي الخطوط اللي خلينا البارح. صافي ها صافي. شوف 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 الله فين هو الصابونه شفتوا راه هانتي. يلا خليكم معانا. المهم تنقلعوا الجلبانه ونرجع معاكم الخوت. واش لوحة في التيك توك واش لوحة في صرت الميكا. انا باديه خويتي. لا والله ما نصور ميمتي حق الله. عاتي راه تنصور على الجلبانه مالكي ما نشدك كاع. هانتوما تحية ليكم وتحية للرجال والتحيه للعيالات اللي في بلاصة الرجال اللي هازين المسؤولية. الخير شوفوا هانتوما الخوت. والفول باقي ما وجدش. ايه يا صار هاي باقي الجلبانه هي حنا خدامين. ايوا هانتوما اش بغيتو كثر من هكا. الميكا راه تنديروها الميكا كما قلت لكم راه تنديروها باش ما يدخلش لينا البرد للصدر. سمعتي الغابة شتوها. المهم هادي غنلوحها في تيك توك ولا غنلوحها في سميتو خويا. جانا السمر تتسرط لقى الميكا في فمي. جانا السمر لحقاش درنا الميكا لبس جلابتي. انا كذب لك العيال تا هما مساكن ما قدومش كبابط كاع. السطل عمراه البايرات وانا عمرت السطل. يلا باقي تبارك الله في راس تاع الخطوطه. شوف هانت حنا باقينا في راس الخطوطه. شوفوا شحال ضربنا هذيك راه كلها تلهي مجنيه. راه بقى لنا حنا شوية من هنا نضربوا اليوم. بس اخر الله وكمل الله. نتمناو من الله سبحانه يعاوننا ويعاون هاد الناس. يلا خليكم عاد نشارك معكم راه ضروري ندي الجلبانه. الخرجه قريبه تخرج. صليوا على الرسول، اللهم صل على الرسول صلى عليه وسلم وعليه وصحبه. هات الثاني السطل الثاني شتيه يبعد منك عقا وملوط والله تتخدموا بالله. ولا بغات تخدم شي وحده هنايا مسكينه في الموقف مرحبا. هذاك تشوفوني تنجني بيد تقولوا راه تجني عبيدي هذي. انا راه تنجني راه عاطيه الدقة. هانتوما شوف تبارك الله الخير. يلا خليناكم دابا راه حنا خاصنا نمشيو نكملوا خدمتنا. ما نبقاش نصور مول الجارده قريب يجيب شي يجيب لينا الغداء. ايوا عمروا لينا تاي البنات، عمروا لينا تاي، جابوا لينا تاي حطوه لينا راه فينا. السطل المقلوب حطوا لينا تاي الخبز دالنا الكلب دا لينا الخبز. ايوا خلى لينا البريد راه البراد راه حنا غطيناه تما وخليناه تيجي. اش غنديروا؟ ملي كلات لينا الخبز هاك زيدي يلا زيدي الخبزات كليتيهم. اجي الخبز اخايتي زيدي اجينا اجي زيدي. هانتوما غير كليتي الخبز. علاش كليتي الخبز؟ علاش كليتي الخبز؟ راح طلعوا السطوله عاد طلعوهم باش يخشوا مخينشاتو. ايوا هانتوما انت الكلبة كلات لينا الخبز اش غنديرو؟ ايه سخافنا الصراحة. كيتشعكك هنا شفتو مشيت الدرة ديال الحياة كرفست برد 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 برد. وانتم الكلبة كلات لينا الخبز خلات بحال البراد. اش غنديرو؟ ان شاء الله الفيديو ان شاء الله يا رب عاوننا وعاونكم. دعيو مع خوتكم، دعيو معاها، دعيو. غادا طلعنا السطوله وانا غادا خارجه دارجه لهيه. تبارك الله راه الخط طويل. شو هادشي راه جنينة والنامس. نتمنى غادا لهيه كاين واحد القزبرات نايضه والله تندي منهم للدار حق الله العظيم. عرفتي هاد القزبر منين نايض تبارك الله ما عرفتوش كيفاش. شوف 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 تايمت اللي واحد غيعرف تايمت شنو هي. قال لي القزبر هنا خلاص عندي شي قزبرات بالله خلي تنلقيهم ونصور. شو الزرع. وصبرات تخليناهم هنا معتلوات عليهم شي مرا ولا شنو؟ ربيع قصبر اللي خلينا داك النهار هاي تديو هاي ها قصبرات خليتهم صحيتي هنا اديوهم تعاليهم زيدوا باش ما نقولوش راه تتكذب هاد خطنا تتكذب. لا لا ما واخا هنا كاين الجلبانه ما دخلوش. ها ها بقاو معايا خلينا نقلع القزبره وما تقلعيش من جدراو، خليه نايض مسكين. اش بغيتي تقلعي من جدرو؟ ها انتم واش يبان لكم ولا ما يبانش؟ المهم كاينه عا وحده صتانه. ها الورد الصفر اللي بغى الصفر، اللي بغى الصفر ها هو. ها انتم كاين القزبر والله الا كاين صغير. ها انتم باش ما تقولوش تتكذب علينا خوتنا. ها انتم شتو مخلط مع الربيع. ها هي القزبر على مزينات. شوفوا هذه على مزينات غنقلعها. ها شتوها ها انتم على مزينات والله تا غنقلعها. شوف شوف ها انت يا الاخت، ها انت ها الستيلو راه هو ذراعك، ذراعك هو باش تعيشي. ها انت انا والله الا خدامه على راسي ومع الفلاحة مع مالين جرادك الحمد لله ما تيقولوا لنا حتى شي كلمة عيب. ايوا كي جيتكم البنات اش قدكم؟ ها القزبر شفتوه؟ ها انا غاده غنمشي ومن بعد تلقى حد الجلبانه خاطر تخليو التامره جنيو راكم تتخليو جلبانه تامره. ها والله تحلو. واو تعرفتوش على الخطوط شنو؟ شوف الربيع اش دارنا القزبرات. شتي زيد يا البايده زيد اللي تتقولوا هنا. شوف القزبر نايض في الارض خدكم تضرب داك الشيء الطبيعي. انتم يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي راه على منظر تقولوا عن حكم الرياض وبقات تفكروا. حالة الشتا والعيالات طالعوا الشتا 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 نوار. هاكو المتابعين ديالي الصفر وفوق اش باقي ما ناضش الحمار. ها انتم الابيض اللي بغيتوه كاين. يلا خليناكم دابا بخير وعلى خير. المهم راه حنا مطلعين سطوله من التحت طلعوا نخوم مع هذا الراجل. يلا عاد تعالي خايتي لعيتي انا نزعلك. تعقلوا الخوت على رجل الدجاجة. ها هي شوفوا رجل الدجاجة على زوينة كنا ناكلوهم من كنا صغار. يا فين جا رجل الدجاجة ما حتى شنو اخر كانوا يقولوا لي يا شتي غنقي وناكل قبالكم. انا راه غادا نقي ها الناس كانت تروح شبعانه. ها العشلوجه ها حيد. يلا انا لحقت حدا السطلي تاع الجلبانه باقي كاع ما خوينا في خنشه خيش تبارك الله. راه ستة العيالات عندهم الميزان، انا مبغاش نقول قدامهم وداكشي عندهم الميزان وداكشي. عرفتي ستة العيالات شحال خرجوا من كيلو؟ 458 كيلو. هاد يا ميلوده اش خلي هذاك، هاد كاع ديال البايده، هاد كاع ديال اللي تتفطري وترقدي. شو لالاك لالاك فين خدامه يا الخوت. راه ال finition اليوم صافي حنا سالينا، حنا لحقنا الحرث هنا، ولكن راه باقي واحد 4 ولا 5 محلاتهم. ال finition اليوم صافي غادي نمشي حتى العشية ونتلاقى معكم. والله ما سخينا نخرجوا من الخير، حنا شبعنا الرجله العشلوج الجبانه الخير موجود كل ما كليناش. نهار هو اللي نكونوا باغيين شنو غنشاركوا معكم. الله يسلمكم ويحفظكم، تابعوني حتى الاخر الله يسهل. ها انتم البنات شوفوا الشتا شوفوا الشتا شوفوا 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 الشتا. تحابوني تنكذب عليكم. شوفوا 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 ما عرفت راه تتبان لكم ولا لا. شوف الشتاوات حنا راه درقنا عا فواحد واحد الحيط. الله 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 يرحم. الشتا دابا حنا غادي نمشيو في حالاتنا صافي، غنمشيو دابا مبقاو. ها نتوما البنات بعد ما جينا، ها المخامر، ها المرقه، واخا الظلمة هاد المرقه جا من سميتو. ها نتوما ها المخامر كي دايرين زوينين، راه طيبة مغيزه. لقينا طيبة المخامر بعدا باش غنديرو كاسكروط. حنا جينا من الخدمة، هاد المريقه راه جبتها من الخدمة. شفتوها شو الجلبانه كي دايرة خضرا، باقا مسكينه خضرا انا مزوينات. هادي راه بوله انا تنضوي بيها بحال هكا مع الظلام. يلا خليكم معنا لحقاش حنا غادي نعمرو تاي ونعاد نفركو. ها هو البراد تيتناول صافي. خبز ها هو. واحد المريقه هذه كانت ما بغاتش نسخن البطاطا بصراحة. ناولي البراد مزيان. التليفون راه كان كوانسه. فين الزيت؟ ها نتوما كي جات بالجلابه، جات فازقه والجلابه فيها الغيس عامرة والشد. شو الشد شو الشد شو السد الماء هابطين. شو شفتوا الخوت تاع المخامر صناهم طيبة مغيزلان والله الا تيجيبوه المخامر. ها ويلي راه اول مرة تطيبهم. وها نتوما خويا نعرقوا الزبدة خويا تنقول. ها غنحط عليها هذيك راه ما بغاش المدهون ياك ريان. خليني اخويا ناكل السمن اخويا، انا ماني ضالة خدامه يضرب فيا البرد. يلا خليكم معنا. المريقه هاد المرقه اللي جنا شفتوها هي هذه وريتها ليا. ها هي المرقه راه خضرة زوينة فيها الجلبانه. بعد ما ناكلو غندوزو نقاو معاكم الجلبانه وغادي غنفركو الجلبانه. انا غنفرك الجلبانه غير غدير شي دجاج تصفية من داكشي ما عرفت شنو مرقدينو في الخل. سمحوا لي راه معيت. وشي تحية للمتابعين، تحية ليك وتحية للرجال، تحية للرجال، تحية للرجال وتحية للامهات اللي تيخدموا على ولادهم. وتحية للنساء. ها نتوما البنات الدجاج ها هو راه مرقد في الخل وداك الشيء حيدناه من الخل. غادا نقية يا غادا نقطعو. راه نسيت انا راه داله عاد نكون مع ظالين خدامين وصبت علينا الشتا. الخوت تابعوا الفيديو وتعاملوا معاه. ها نتوما ها انت شوف قدامك هنا شو هنا. ها هو الصورة قطعتهم. انت شادي شحال الحايط، شاد الحايط عطي صور في جرايان. شد الكسكاس وشد داكشي. هانتوما البنات راه شراب سميتو الخل. غنقطعو نديرو في مويكات. هذا غنخليو ان شاء الله لحيانا الله بحول الله. هادو فخوض غنخليهم بحال كنا بغا نديرهم في شي طاوه. ترسم ما ديش تليفوني تجيبي ديري. ها شتا بغيتينا نعودو حنا ما تنقطعوش الفيديو. صبرني شي تعصبنيش الله يرحم لك الوالدين. ها نتوما البنات غنخليه هنا يتقطر. هادو جنيوحات هما هنا بلاتي نرجع معاكم. ها نتوما البنات هادو راه جنيوحات هما غنديرهم يتقطروا على ما نفركو الجلبانه. هادو العنيقات تنقطعهم نخليهم كي كلا بغيت ندير بهم شي روز ولا ياك رايان شنو نديرو بهم؟ ها ولا نشويهم؟ ها قول. ها الغدار بغيت تاكل مقلقين ولا مشويين؟ ها هما المهم ها هو غنخليهم. خلي هذا هنا تنغسلو الدجاج. ها هو كيف ما تتشوفوا الدجاج خليته يتقطر. يلا نفركو الجلبان. شد يلا الخوت هنا نفركو الجلبانه راه حلوة زوينة. ايوا هانتوما تنشارك معكم كلشي وتابعونا حتى الاخر. الله يرحمكم الوالدين الله يسهل عليكم. دير لي كحدوك هذا باش كيدوز. سمحوا لينا بزاف. ها هي دابا غادي نفركو الجلبانه ونرجعوا معاكم حنا. المهم تابعونا حتى الاخر. صورنا معاكم هاد الحوجات. يا ويلي سي جبتها في القفه. يا ويلي بلا مغليها. يا ويلي يا ويلي راهي. انا وليت نقلب على الجلباب. سمحوا لينا بزاف بزاف بزاف. راهي انت يصور فيا تيضحك عليا، ولكن راه ما حابسش من الماكلة، راه تيهرب. بغيتي نشوفك. ما غادي قال لي ناكل كيلو عب وحدي. يلا كولا راهي غزز. يلا سيروا. المهم خلينا تنفركوا ونرجعوا معاكم. نفرك حتى ما خاصنا طاحت تردو. ها حنا الخوت، ها حنا قربنا نكملوا الجلبانه. شتوها هادشي اللي بقى من هذاك العرام. ايوا ها الجلبانه ها نتوما. غادا نعبر ان شاء الله. غندير واحد الغريريف وغنعبر غريريف في الطاجين. لا سخر الله ياك راهي. قول والله. ها والله راهي راه العام غيصوم غتصوم. ايوا قول للمتابعين. نمشي نحب. حمارتي. ها حنا الخوت، ها هو الزين. بوس بوسني بوس ناري. يلا قول قول المتابعين شي حاجة. قول تهليت فيكم ولا لا؟ يلا حنا تنفركو الجلبانه. وراه تري غيجي شفتوه راه تيجي ياكل. يلا خليكم معانا تنكملوا. يلا حنا قريبين نكملوا الفيديو. قطع تزيد حبس من الرافين. ها هو الدجاج ستفتو غير هنا في الصينية، كنديروه حتى كيجبد يشد راسو عاد كنحيدوه من هنايا. طوليت عليت انا ما جاوبنيش. يلا طلع. ها نتوما الخوت تطلع. شوفوا ها نتوما الخير. حنا فركنا الجلبانه شفتوا شحال عطاتنا. بارك الله يجعل البركة. المهم راه غنغسلها وغنصفيها وغنديرها في ثلاجه القزبره. هي راه وحده عطيتها لواحد المراة، وحده جات هادشي اللي كراك عرفتو جبتو عا من الجرده. هادشي اللي كاين. يلا المهم خليتكم بخير وعلى خير، وتنشكركم وتابعوا اختكم حكيمة حتى الاخر. الله يحفظكم ونجيكم. شو هاد القزيبره كي دايرة، راك شفتوني قلعتها معاكم من الجرده. ايوا المهم تابعونا وتفرجوا وكتبوا لي كومونتيرات. المهم لحت لكم واحد شوية من الخدمة، كنت نصور في الطريق ولكن شمت شوية مع جينا راكبين على البيكو والشتا وداك الشيء راك شفتو كيجينا فاسكين وكرفصين. والحمد لله اللهم لك الحمد. عواشر مبروكه لكم كاملين، عواشركم مبروكه، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة وطولة العمر يا ربي. يلا خليناكم حتى الفيديو جديد ونتلاقاو، لسخر لينا ربي. يلا المرة غنشارك معكم واحد الماسك اللي هو تنقولها لكم. يلا.